السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. جولة جديدة بهاد اللوينات الزاهيه والغزاله. تمنيت الفيديو يعجبكم، كله تحفة فنية من الاول حتى الاخر. كتوجدوا شي مشايات ولا شي صابويات ولا شي صنيدلات للعيد مع شي جليل دايز هالكلام. جبت لكم جديد ايفانا، هاد المحل اللي تيجيب حويجات متنوعين، تيجيب الوليدات والبنيات والماماهم. جيب سبرديلات الوليدات والبنيات. اما بالنسبة للعيالات فمبرعهم الصبيبطات والصابويات. الصبيبطات ما نقول لكمش، خليكم مع الفيديو حتى الاخر. كما تتشوفوا هاد الصابويات دايرين 100 درهم، وكاين الشكل اللي قبل منه هادو دايرين 120، وكاين شكيلات اخرين 100 درهم. اما اصحاب الاناقة والرقي حبيت لكم هاد الصنيدلات، شوفوا كي دايرين واللوينات غزالين. هاد البيجو القهوي او البيجو الكامل، الكحل والقهوي، كذلك ال blanc cassé والقهوي، وكاين واحد الشويبه مع القهوي. صراحة يجيوكم كاع مع اللوينات الجليلبات اللي عندكم. كما تتشوفوا صنيدلات غزالين والثمن 300 درهم. اما بالنسبة لعشاق les mocassins فهما جايبينهم على هاد الشكل وهاد اللوينات 150 درهم. كما تتشوفوا جميع الوان غادي تلقاوهم. العشاق ال classe والرقي والاناقه جايبين لكم هاد الصبيبطات هادو اللي هكا دايرين هاد ال talon مريح، ماشي ما تيعذبش. الثمن ديالهم 250 درهم. اما بالنسبة هاد الصنيدلات هادو المشايات بحال ايرميس او غيرها، كما تتشوفوا اشكال متنوعة، الثمن ديالهم 80 درهم، دايرين solde. هنا كذلك صبيبطات 250 درهم. الناس اللي ما كيبغيوش العالي بزاف هادو محدورين ومريحين verni. اللي غادي يسولني على هاد محل ايفانا، ايفانا غادي تلقاوها في مدينة مراكش. نبداو بعدا، غادي تلقاو هنا في مدينة بني ملال حتى متجر ديال ديفاكتو. اما بالنسبة لمراكش غادي تلقاوها في مينارا مول، في المول ديال مينارا مول غادي تلقاو محل ايفانا، وغادي تلقاوه في شارع علال الفاسي. اما بالنسبة لاكادير فغادي تلقاو ايفانا في شارع محمد السادس. هادو هما ثلاثة المدن اللي فيها متجر ايفانا. نكملوا الفيديو مع هاد الصنيدلات اللي كما تتشوفوا رويقيين وزويونين، لعشاق ال doré، لعشاق الابيض، اللون البيج، اللون الاسود. كما تتشوفوا زويونين، تيجيو مع شما لبستيهم هاد الصنيدلات، لبستيهم مع العصري، لبستيهم مع جليلبه، مع شما لبستيهم. الثمن 280 درهم. تنتمنى الفيديو يعجبكم. الا وصلتوا حتى لهنا وباقي ما اشتركتوا مرحبا بكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش على اختكم بواحد like، تعليق، باش ما سخاكم الله. دائما تنقولها فضلا منكم وليس امرا. نقيتات وريضات وقليبات اللي جات من عند خاطركم عسل. شكرا للناس الجداد اللي انضموا للقناة، شكرا للاوفياء والوفيات اللي دائما تلقاهم وبقوة، تعاليقهم الزوينة، تعاليقهم اللي كتفرح. الله يخطيكم والله يفرحكم كل واحد ساهم في هذه القناة من بعيد ومن قريب. وشكرا على وقتكم وعلى الكلمات الطيبة اللي كتخليو ليا. الله يخطيكم. هاد السكان كذلك دايرين ليهم 100 درهم. كما تتشوفوا كاينين في ثلاثة اللوينات. هنا كذلك هاد les mocassins اللي معروفين في ايفانا دايرين لهم 100 درهم. اللون اللي حبيتي غادي تلقايه، اللون اللي بغيتي، كاين الجلد، كاين ال verni، كاين ال daim، اللي بغيتي كاين وفي اي لون كاين. هاد المشايات جداد وميد تيقولوا médical لانهم رطبين، حتى هما 100 درهم. اما بالنسبة للسبرديلات ديال الوليدات فهما كاينين شكيلات متنوعين. هادو بنيات بهذيك السبوله اللي كاينه في الجنب، بنيات 100 درهم وفيهم هذاك ال scratch من القدام. بالنسبة للوليدات حتى هما دايرين ليهم هذا الشكل هذا، هما تيقولوا تيتلبسوا ولاد وبنات وما نعرف. المهم 100 درهم الثمن. كاينه في هاد اللوين غزال ال moutarde وال marron، وهاد الشكل هذا شكل اخر 100 درهم حتى هما. المهم السبرديلات راه عمليين لا للوليدات ولا للبنيات، والثمن صراحة مناسب جدا. اما بالنسبة للبنات اللي شوية كبار ديري ليهم هادو حتى هما، النمرة تتبدا من 36، هاد الشكل هذا من 36 180 درهم. كاينين شكال اخرين ديال السبرديلات بالنسبة للوليدات بحال هكا طالعين 100 درهم، صراحة زوينين وما تقالش خفاف. هكا الوليدات اللي تيبغيو تجمعي لهم هكا، تجمع لهم الرجل في السبرديله، هادو تيكونوا هكا ما طالعينش بزاف، هي شوية شوية تيكونوا زوينين. 800 درهم. صراحة السبرديلات كاين واحد le choix كبير فيهم. هاد الشكل الاخر حتى هو حبيته صراحة زويون، هذا يمكن يلبسوه بنات وولاد. اللي زوين في هاد السبرديلات انهم خفاف، ماشي ديك القومه ديالهم ثقيلة تتهزيها بحال الا هزه شي حديد. 800 درهم كذلك هاد الشكل. واحد النوع السبرديلات اللي خرج جديد الصراحة، ولا واش اول مرة انا كنشوفوه، هما هاد الشكل هذا تيشبه لواحد النوع اللي شحال هادي هو كاين الايزي على ما اظن، داير لهم 100 درهم. صراحة زوينين هذيك القومه مهزوزين من الارض، هادو يتلبسوا بنات وولاد. صراحة عجبوني هادو، لا في الكحل لا في هاد البيج، فنين. باقي حاطين هاد المشايات هادو، هاد المشايات اللي باقي تيتلبسوا لحد الان 150 درهم. هاد الشكل الاخر دايرين ليه 250. هاد المشايات ديال الدار 150 درهم. اما العشاقه الصبيبطات فهما تيبانوا الصراحة راقيين، 250 درهم هاد الصبيبطات هادو. هذا راه الدان ماشي verni، وكاينين verni، وكاينين هاد ال talon هكا اللي تيكون هكا عريض. شكرا لك.